رمضان في مصر حاجة تانية. تخيلوا ان كحك العيد له 1000 شكل. الكحك في ارض المحروسة رمز للعيد من زمان جدا. كلنا عارفين الكحك حتى لو مش بنعمله وحتى لو مش بنشتريه وحتى لو مش بناكله. انا داليا وهبي وانتوا بتسمعوا بودكاست على الكنبة. كحك العيد عادة مصرية أصيلة في أرض المحروسة من أيام الفراعنة. علماء الآثار لقوا صور للكحك وطريقة عمل الكحك بالتفصيل منقوشة على جدران المعابد في الأقصر ومنف، وموجودة كمان في المقبرة اللي موجودة داخل هرم خوفو. المصريون القدماء كانوا مؤمنين جدا إن الكحك له هدف ديني، وعلشان كده الملكات زوجات الملوك الفراعنة كانوا بيدوه زي هدية للكهنة في المعابد، وخصوصا يوم تعامد الشمس. الكحك في مصر القديمة كان بيتختم عليه برمز الإله رع. الإله رع اللي هو كان إله الشمس عند المصريين القدماء. علماء الآثار لما لقوا صور الكحك لقوا كمان صورة الفرن الملكي، وكان مكتوب جنبها طريقة عمل الكحك بالتفصيل، وعرفوا ان الفراعنة كانوا بيعملوا الكحك بالعسل الملكي، وكانوا بيشكلوه أشكال كتيرة جدا مختلفة، وصلت أشكاله يمكن ل1000 شكل. الكحك في أرض المحروسة كان بيتعامل على أشكال دائرية، وبيتقدم في الأعياد أو عند زيارة الموتى وزيارة القبور. لما جات الدولة الطولونية في أرض المحروسة كان الكحك بيتعمل في قوالب جاهزة ومنقوشة أصلا، وبيتكتب عليها عبارة كل واشكر أو كل هنيئا. لما بدأ العهد الفاطمي كان الخليفة الفاطمي في الوقت ده مخصص 20,000 دينار لصناعة الكحك، وكانوا بيبدأوا يعملوا فيه من نص شهر رجب لغاية العيد. الطريف بقى ان كان في وزير اسمه ابو بكر المدراني كان مهتم جدا بصناعة الكحك، وكان بيأمر انهم يحشوا الكحك بالذهب. كان بيخليهم يحطوا في جوه كل كحكة دينار من الذهب، علشان كده الكحك في الوقت ده كان اسمه كحك الدنانير، وكان مكتوب عليه عبارة بتقول افطن عليه، يعني خلي بالك منه. وفضل الكحك في أرض المحروسة لغاية النهاردة. الأفران بتعمله، بتوع الحلويات بيعملوه، والبيوت كمان بتعمله، منه المحشي ومنه السادة، حتى الحشوات مختلفة، منها العجمية والملبن والعجوة المكسرات، ومنه اللي عليه سكر ومنه اللي من غير سكر. كل يوم نتكلم عن عادة مرتبطة برمضان في أرض المحروسة.